السلام عليكم. في فيديو اليوم ترامب بتفاخر أن ميسي قام بزيارة البيت الأبيض، وأن ابنه أكبر مشجع لميسي ورونالدو. شوف الفيديو. ترامب ساب الحرب اللي ما بين ايران والدول العربيه واللي ما يتسموا، وراح تفاخر انه اول رئيس استقبل ليونيل ميسي في البيت الابيض. العجيب بقى ان تصريحات ترامب كانت اغرب من الخيال، وما كانش تقريبا يعرف ان ميسي وفريق انتر ميامي هيكونوا موجودين النهارده في البيت الابيض. وقدام الناس كلها قال ان ابنه ساله عارف مين هيكون موجود النهارده. ترامب قال له لا، انا عندي حاجات كتير تانية هعملها، مع ردود افعال ميسي وفريق انتر ميامي زي ما انتم شايفين كده. ابنه رد وقال ليونيل ميسي اللي هيكون موجود. بعدها ظبط كلامه وقال ان ابنه معجب كبير جدا بميسي وكمان برونالدو اللي وصفه دونالد ترامب الجنتلمان. ساعتها ميسي وكل الحاضرين ضحكوا تاني اول ما سمعوا اسم كريستيانو. ترامب كمان اشاد بالنادي الاهلي المصري وقال لميسي ورفاقه انكم واجهتم في كاس العالم للانديه افضل نادي مصري موهوب على الاطلاق. الاغرب بقى التصريح اللي انت شايفه قدامك ده اللي ترامب قاله في وجود ميسي وفريق انتر ميامي، تصريح ملوش اي علاقه بالحدث اللي انت شايفه قدامك ده، وبياكد لك قد ايه ان احنا عايشين في عالم سمسم مش في عالم حقيقي. يعني الحين أنت بتتفاخر أنك جبت ميسي لزيارة البيت الأبيض. طب والحرب اللي سببتها بين إسرائيل وإيران وتبعتها إيران حولت على الدول العربية مثل قطر والبحرين والكويت، صارت تقصف أماكن فيها بسبب وجود منشآت أمريكية. أنت كل وجودك للمصلحة للسيطرة على الغاز والنفط، وأنت ذكرت الأهل المصري مش لله ذكرته عشان بدك تستولي على ثروات مصر. يعني في حد بيقول لي يعني أنت بالعقل يعني تجيب سيرة نادي كورة، ما هو بيجيب سيرة قبل ما يوصل المتطلب اللي بدي إياه، فافهم علي رجاء. السلام عليكم. وهاي فيديو التيك توكر أبو مشاعل بيشرح فيه عن ذكر النادي الأهلي من قبل ترامب. تيك تاك المقطع الأكثر تداول حاليا، ترامب مع ليونيل ميسي البلغة في البيت الأبيض. ترامب قال لي ميسي تعادلته مع أكثر فريق يملك مواهب وتاريخ وإرث في مصر، يقصد الأهلي المصري يوم قابل انتر ميامي في كأس العالم للأندية. الأهلي المصري نادي تاريخي وبلغة في البيت الأبيض، لابس الكرافته البلغة وحامل روحه بريء يا ولدي. سلام. عشان أنا ما حدش يجي يتكلم علي أو يفهم بالغلط عني، أنا فيش مشكلة يعني أنا يجيب ميسي أو حاجة، أنا بالعكس شخص بحب ميسي، بس يا عمي الوقت مش صح إنك تجيبه وتحكي بالمواضيع اللي حكيتها إلا وجود المصلحة. يعني وأنت أكبر مصلحة عندي على وجه الأرض. أنت لو تعرف إنه في الجنة نفط للسير تعبد الله والصلاة. مع احترامي للنادي الأهلي أكبر نادي في كل أفريقيا وآسيا. السلام عليكم.